صباح الخير. صباح النور. بيقدر يجي خطيبي لهون المساء؟ حبيبتي وين شايفة شالة للحريم فقط؟ جيبي من ما بدك. وعليكم السلام نور. صرت بتل أبيب؟ هسه فايت، شو العنوان؟ لا مش ممكن. أهلك بيعرفوا إنك لزبية؟ اطلعي، لا ما اقدرش حبيبتي شرفي. سلمى هذا وسام خطيبي. ما اقدرش. مرحبا. وإيش بصير إذا أنا باكل اللي بدي إياه وبلبس اللي بدي إياه كمان؟ بتفكر حالك عايشة في أوروبا؟ لا ما اقدرش يا حبيبتي جربي، لا ما اقدرش وجينا يا ناس غالبنا. زمان ما حسيتش قلبي. الحمد لله. الحمد لله. شو ها؟ زيهن فاجرات. لا ما اقدرش. شو العمل؟ We come to you in a peaceful demonstration.